مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم باذن الله راح ندير معكم كيش بالدجاج، وصفه ناجحه ومضمونه، والعجينه ما تامنوش كيفاش تجيكم خفيفه. بالنسبه للعجينه نحتاج 2 كيسان ممسوحين فرينه، نزيد عليهم 100 غرام مارغرين، 2 مغارف كبار زيت، مغرفه صغيره ممسوحه ملح، نص مغرفه صغيره خميره كيميائيه. نبسس كل شيء مع بعض حتى نتجانس المارغرين مع الفرينه. هذا هو القوام اللي لازم نلحقوا ليه. نزيد عليها حبة بيض كاملة وشوية تاع الماء، ونبدا نلم في العجينة. بالنسبة للماء ما عندوش كيل، يعني نبقاو نزيدو بشوية ونلمو في العجينة حتى تتلم معنا عجينة طرية ماشي يابسة، لكن حاولوا انكم تكبوا غير بشوية خاطر قادر يغلبكم الماء وتوليكم العجينة مفدوغة. هذا هو قوام العجينة اللي نحتاجوه، يعني عجينة طرية وفي نفس الوقت ما نعجنوهاش، لازم نخليوها مكسرة. هذا التكسار هو اللي راح يخلي لنا لاباط تاعنا تجينا مورقة من داخل وتجينا خفيفة. نفيلميها ونخليها جانبا الوقت اللي نوجد الحشو ونوجد الامور اللي راح ندير بهم، ومن بعد نرجع لها. بالنسبة للحشو في مقلة ثقيلة نحط 400 غرام سكالوب اللي كنت رحيته، حبة تاع بصلة حجم متوسط، قليل من الثوم يعني تقريبا 3 سنين حتى 4 سنين، وشوية نتاع الدبشة اللي كنت قطعتها. نزيد عليها حوالي 3 مغارف زيت، نص مغرفة صغيرة فلفل كحل، ونص مغرفة صغيرة ملح، يبقى الملح والفلفل الكحل حسب الرغبة. نزيد عليها مغرفة صغيرة طماطم تاع الباط، يعني طماطم مصبرة. نخلط كل شيء ونحطه فوق النار على نار اللي تكون قوية، ونبقاو نحركو فيه. علاش نديرو النار قوية؟ باش الدجاج تاعنا ما ينشفش ويبقى محافظ على السوائل اللي فيه ويطيب لنا كي شغل مشوي. بعد ما يطيب لنا الدجاج ويلحق لهذه المرحله كما راكم تشوفوا راهو ناشف، نزيد عليه مغرفه صغيره مليانه مليح مارغرين، نخلطها يزيد يتشحر في هذاك الدجاج يعني يتجمر فيها، ومن بعد نطفي عليه. نوجد هنايا الصلصه اللي راح نسقي بها الدجاج واللي راح تمد لي لون باهي بزاف. لاكيش تاعي نحط حبه تاع بيض حجم تاعها متوسط، نزيد عليها رشه تاع الملح ورشه تاع الفلفل الكحل، نزيد عليها نص مغرفه صغيره خميره كيميائيه، ومغرفه صغيره مايزينا، يعني كل حبه بيض نديروا لها مغرفه صغيره مايزينا. نزيد لا كريم ليكيد، لا مايزينا نزيدوها باش لاباط تاعنا ما تتشمخش مع هذه التحضيره هذه اللي رانا نديرو فيها، وما تتشمخش مع الحشو تاعنا. يعني مغرفه المايزينا راهي ضروري، اذا كان ما درتوهاش لاباط تاعكم راح تولي مشمخه ورايحه ما تبقاش محافظه على القرمشه تاعها. نزيد كميه من الفرماج، انا درت جوده. نخلط كل شيء مع بعض كما راهو باين. هذا هو القوام اللي نلحقوا ليه، يعني ما يكونش جادي بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش عاقد بزاف. بعد ما كملت الخدمه تاعي كامله نرجع هنايا لاباط نحلها بسمك تقريبا 1 سنتيمتر، ما تكونش خشينه بزاف وفي نفس الوقت ما تكونش رقيقه بزاف. نحطها هنايا في المول كما راهو باين، وبالنسبه للعجينه الزايده نغلفها ونخليها من بعد نخدم بها دي ميني كيش. بعد ما عدلت لها الجوانب كما شفتوهم، نجي هنايا ندير فيها ثقوب بالفرشيطه. نعمرها بكميه مليحه تاع الحشو،
ونكب عليها كمية مليحة من الصلصة اللي كنا وجدناها. ندخلها للفرن مسخن مسبقا على 200 درجة اللي كنت مشعلت له غير من تحت. نرجع هنايا للعجينه اللي بقات لي، ندير بها دي ميني كيش. بالنسبه للعجينه اللي تبقى راح ندير لكم 4 حبات. بالنسبه لهاد العجينه اذا كان درتوها دي ميني كيش راح ندير لكم 16 حبه، الحجم متوسط. بعد ما تطيب لاكيش من تحت، يعني كي نشوف الجوانب تاعها كامل حمارو ومن فوق بدات تحمر، نخرجها ندير عليها كميه من الموتزاريلا. بالنسبه للموتزاريلا ما ديروهاش قبل ما تدخلوها طيب، لانه رايحه دير لكم شغل تفزد ودير لكم الريحه في لاكيش تاعكم. هنايا بالنسبه للتزيين ندير لها ريشات تاع دبشه ولا معدنوس وحبه تاع الزيتون. هذا هو الشكل النهائي لوصفة اليوم. نتمنى تنال اعجابكم. اذا كان عجبتكم الوصفة، عجبكم الفيديو، ما تنسونيش بالدعم تاعكم. دمتم اوفياء، الى فيديو اخر باذن الله وبسلامة.